السلام عليكم يا أحباب الكرام، كيف حالكم وما أخباركم؟ حياكم الله. لقد اشتقت إليكم كثيرا. أهلا. اليوم سأحدثكم الحديث المسلسل بالرحمة، وربما يطلق عليه الحديث المسلسل بالأولية. سأجيزكم به الآن، ولكن صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليك يا سيدي يا رسول الله. أقول بالله التوفيق. حدثنا شيخنا الشيخ شعبان الشعار رضي الله عنه قال حدثني جماعة من الشيوخ بأسانيدهم المتصلة إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوسة عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. قد أجزتكم به وصلى الله على سيدنا يا رسول الله. إني أحبكم في الله، لا تنسوني من صالح دعائكم، والحمد لله رب العالمين.